اللهم واعد المسجد البابري للمسلمين، اللهم واعد المسجد البابري للمسلمين، اللهم قوّنا لكي نعمر المسجد البابري، اللهم قوّنا لكي نعمر المسجد البابري. ربنا وبعث فينا محمود غزنوي، ربنا وبعث فينا صلاح الدين ايوبي، ربنا وبعث فينا عمر بن الخطاب، ربنا وبعث فينا محمود غزنوي، ربنا وبعث فينا صلاح الدين ايوبي، ربنا وبعث فينا محمود غزنوي. اللهم واعد المسجد الاقصى الى البلاد المسلمين، اللهم نسألك أن تقي الأقصى من قرصة اليهود، اللهم إنا نسألك أن تقي المسجد البابري من قرصة الهنود، اللهم طهره من الأوثان والأصنام، اللهم قر أعيننا بتعمير المسجد البابري، اللهم قر أعيننا بتعمير المسجد البابري في مكانه الأصل، اللهم طهره من الأوثان والأصنام، اللهم حرر إخواننا من كل سجن، اللهم تقبل شهداء البابري، اللهم تقبل شهداء البابري، اللهم احفظ مساجدنا